هذا الشهر العام منا جاية السايبة المسكين. وهنا لوري يريد يستدير لهذا المعمل، يريد يطب الفرع، فراد يخلص منه، عبر على ال side الثاني. ابو السايبة عبر على ال side الثاني، لقى بوجهه ابو الاكسنت. ضربه بالصفحة، هو مرتبك، ضرب السايبة وطلع قبل. هاي فقط بهذا المكان حافة الاكسنت. النوبة صادفتها مبين هاي الصخرة، صادفتها مبين هاي الصخرة رعبلته كلش. هذا اثر التايرات ماله. هذا نهاية اول قلبه. لا اله الا الله، دفع الله ما كان هذا.